صلوات مرو علیہ اللہم صلی اللہ محمد پھر بھی صلوات پڑھیے اپنی زبانوں کو پھر بھی صلوات سے معطر کیجئے اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد وآل محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم روی عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمۃ الزہراء بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قالت سمعت فاطمۃ قالت دخل علی رسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمۃ فقلت علیک السلام یا ابتا قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعوذ باللہ یا ابتا من الضعف فقال یا فاطمۃ ائتنی بالکسائیان فغطنی بوادت بالکسائیان فغطت بی وسرت انظر الیہ وجهه یطلع له كأنه البدر فی لیلۃ تمامی وکمالہ فما كانت إلا ذات من بولد الحسن علیہ السلام قد اقبل قال السلام علیک یا اماں فقلت علیک السلام یا قرۃ عینی ثمرۃ فؤادی فقال لی یا اماں انی شمعت رایۃ طیبۃ کانایۃ جدی رسول اللہ فقلت نعم من جدک تحت الکساء واقبل الحسن علیہ السلام ناول الکساء قال السلام علیک یا جدہ السلام علیک یا رسول اللہ اتران لی انا ادخل معک تحت الکساء قال له علیک السلام یا ولدی ویا صاحب حوضی قد اذنت لک فدخل معه تحت الکساء صلوات اللهم صل فما كانت إلا ذات من بولد الحسين علیہ السلام قد اقبل قال السلام علیک یا اماں فقلت علیک السلام یا ولدی یا قرۃ عینی ثمرۃ فؤادی
شمند گرایتاں طیبتاً کنارائتو جدی رسول اللہ فقلت نعم من جدک تعطل کے ساتھ فدان الحسین علیہ السلام ناول کے سائے قال السلام علیکہ یا جدہ السلام علیکہ یا من اختر اللہ اتاذن لی انا ادخل معکما تعطل کے سائے قال قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء صلوات اللهم صل على وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني شمندك راية طيبة كناية أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم وما والدك تعطل الكساء وأقبل علي عليه السلام ناول الكساء قال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي يا وسيع وخليفتي وصاحب الوحي قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام تحت الكساء صلوات اللهم صل ثم أتيت ناول الكساء قلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا بنتي ويا بدرتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء صلوات اللهم صل على فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وما بيد اليمنى إلى السماء قال اللهم إنا هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وخمتي واللهم لامي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمهم ويظنني ما يظن أنا حرب لمن حربهم والسلم لمن سالمهم وعدو لمن أداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني ونعم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي عليهم عذب عنهم رجسا وطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي
السماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال من جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء قال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبلوى وبنوها صلوات بر فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله إنه نعم قد أذنت لك فهبط منه جبرائيل قال السلام عليك يا رسول الله الذي لا يقرأك السلام ويوزك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم قد أذن لي أن أدخل معكم فاستأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك السلام يا أمينا وإلا إنه قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء صلوات فقال لمن قد عليكم يقولوا بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس البيت ويطهركم تطهيرا فقال للنبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا على تحت الكساء من الفضل عند الله قال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي والذي بعثني بلك نبيا وزباني برسالة نجيا ما ذكر خبر نظر في محفل من محفل أهل الأرض وفي جمع من شيعة ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وغفرت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام مزم الله يفوزنا وفاشيتنا رب الكعبة قال النبي صلى الله عليه وسلم ثانيا يا علي والذي بعثني بلك نبيا وزباني برسالة نجيا ما ذكر
مبل الأرض وفي جمع من شيتنا ومحبينا وفي مهما فرج الله ولا مهما إلا وكشف الله وموه ولا طالب وجات إلا وكسر له وجده قال علي عليه السلام مثل يفوزنا وسويدنا وكذلك شيئا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة بالكعبة صلوات بر محمد ماشاءاللہ جزاک اللہ تقبل اللہ وسعیکم مشکورا۔ گردش کو کیا خبر میں کس کی دعا میں ہوں، اور بچپن سے یہ سارے حدیث کے سامنے ہوں۔ 12 امام شفاعت کریں گے میری کل، میں آج خود کی آب و ہوا میں ہوں۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ بابا سردار شاہ جی اللہ پاک انہیں، ان کے اہل خانہ کو، بچوں کو، ہمشیرگان کو، برادران کو صحت و سلامت عطا فرمائے، اور ان کے جتنے مرحومین اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے۔ ذاکر صغیر علی حیدر کھوکھر صاحب اختصار کے ساتھ، جناب ذاکر فاضلی اختصار کے ساتھ، ذاکر بن ذاکر جناب عادل فیاض رائے، جناب قاسم علی بٹی، واصف مشہدی، اور آخر میں علی رجویہ، یہ تمام پڑھنے والے انشاءاللہ اختصار کے ساتھ